السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مباركة عليكم يا حبايبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين. يا عسلية، بدأ يومك بقى كده. انتوا عارفين بقى النهاردة السوق بتاعنا الجمعة، يعني جمعة مباركة عليكم. ربنا يجعله يوم سعيد عليكم يا حبايبي. وانتوا عارفين دايما تقولوا عايزين روتين الجمعة معاكي، عايزين روتين الجمعة معاكي. انا بروح عاملاه لكم، ما انتوا عارفين ان انا وحبايبي ما بقدرش ازعلهم في حاجه. بنشوف مع بعض السوق اللي جبناه، بنعمل غدانه، بنشوف روحنا فين يومها مع بعض. احنا بنسيبش بعض يعني تقريبا. شوفوا، ابو حسام جاب لي نعناع، يا منعنع يا بتاع النعناع انت. شايفه؟ اظن ما فيش بيت بيخلى من النعناع دي. بتحب بتحطه دايما في المحشي، بيخلي المحشي حكايه. حبة مغص بقى نت بصوا، النعناع لازم يبقى في اي بيت. بتضيفيه على البهارات مع الخلطة بتاع خلطة البهارات مع الدقة مع الملح المبهر، بيبقى حكاية بصراحة. فدايما كل لما تلاقيه عندك في اي مكان، دايما هاتيه وجففيه وخليه عندك، ما بيجرالوش اي حاجة. يا اندرستان يا قلبي، ركزي كده. ابو حسام بقى جاب لنا تينا هونت، جاب لنا بلح، والطماطم طبعا دي هنفرزها، هنفرزها سوا. انا مفرزه معاكم قبل كده، بس انا متعوده مثلا كل سوق لقيت الطماطم بيروح جايب لي 2 3 كيلو، اضربهم برضو واسيبكم في الفريزر، ما يضرش. يعني ما تتكليش على الحبه اللي انت جبتهم وتقعدي على كده. ورجعنا لكم تاني يا حبايبي بعد ما جرز الباب رن، وشفنا عن اللي جاي لنا مين. وخلاص خلصنا المهمة، نرجع بقى لمرجوعنا تاني ونشوف حاجة السوق بتاعتنا. اهو تين وبلح. انا بفضي كل حاجتي في الاكياس، وادخل بقى على الحوض، اغسل حاجة حاجة كده وانضفها واحطها في طبقها وفي التلاجة. وجايب لي شلة ليمونة اهي. ودي البطاطس بقى، عايزة تجيبي بطاطس للتحمير ما تغمقش منك، هاتي اللي فيها عين حمر، اللي فيها نقطة حمر. المكببة اللي فيها دي هتلاقي فيها حتة حمر. ماشي. والجوافة بقى العشق بتاع عسلية. شوفوا، بقعد اشم في الفاكهة، بتتعرف من ريحتها، تلاقي ريحتها فجة وطبيعية كده. لكن الحاجة اللي تاكلها تشمها ما تلاقيلهاش ريحة، تعرف ان هي اي كلام على طول، ملاش اي طعم. دي ايه يا عسلية؟ وجايب لي كوسة عشان بعمل له شوربة خضار منها. وعند القطط ده انا هعمل لكم فجأة النهاردة. اسكتوا، هقول لكم في الاخر هروح فين وهجيب ايه للضيوف اللي عندي. مش بقول لكم هاخدكم معايا النهارده وهنروح فين بعد المغرب يعني، مع بعض احنا اهو. ماشي. وبعد ما خلصنا حاجة السوق ولما نهي، يلا بقى نجيب البخور اللي عامل نفسه بخور وبيضحك علينا اهو، دخانه وخلاص. يلا، لو هو بخور ادي احنا ايه، بنبخر المكان. ما هوش بخور ادي احنا حرقناه بلا وجع قلب. هنحط بقى يا قلبي وننفض مكاننا بقى، يلا كده عشان نبدأ غدانا النهارده ونبدأ روتيننا. ولعنا البخور بقى وسبناه حوالينا كده، حط عليه ورق لورا بقى ويحوش الطاقة السلبية يعني وخلاص. ماشي. نفرد فطتنا بقى ونجيب حاجتنا. يلا يلا يا عسلية، تطبخي لنا ايه النهارده؟ هطبخ لكم ايه النهارده؟ ده عندي حتة دكر بط محترم كده يستاهل بقكم. قلت له ما بدهاش شيء. تعالى يلا اما اجيب رقبتك يا حلو. هم هياكلوها للحبايب؟ تعالى يا حلو انت يا حلو اهو. شفتم؟ ذكر محترم كده، ابن ناس يعني، متربي على العز واكل الوز. ده تعمليه هتحشيه؟ ايوه. هعمل له خلطه اهي، بصل على طماطم على بهارات، ودعك دعك حلو كده. مش هحط فيه لسان العصفور النهارده يعني ولا حاجه. قلت يا على حبيتين طماطم هم معاه، واعمل له خلطه كده بالبهارات، واحطه بقى بالبصل كده يا سيدي، تشم ريحته من اخر الدنيا. يلا يا قلبي، كل ده هروح لماه مع بعضه واحطه فين؟ احطه في قلب الكبه واروح ضرباه مع بعضه. اعمل مانيش ساجره احط فلفل حراق اهو، عشان خاطر دوما حبيب قلبي تيتا يقول لي حل يا تيتا حل. انا هاكل وانت لا؟ لا مش ضروري. اليوم اللي هو فيه عندي ما بعملش اي فلفل حراق خالص في قلب الاكل. بس كده بس كده. عملنا الخلطة بتاعتنا اهي. احطها بقى على الصينية بتاعتي عشان خاطر ابهرها، واحط في البطة بتاعتي بقى، وانا في نفس الوقت غسلها ومنضفاها وحطها في محلول ملحي عشان خاطر ايه، ينكت اي دم اي زفرة اي حاجة منها، تبقى قشطة شمعة منورة كده. حطيت شوية سكر، حطيت شوية كوباية دقيق، حطيت ملح، حطيت ليمون. بنقعها في الخلطة دي اقل حاجة، اقل حاجة ساعتين 3.
ماشي. يعني لما تقوم من نومك كده تروح حطها في قلب المحلول بتاعها ده، وتسيبها بقى لغايه ما تيجي ايه تطبخ، تغسلها وتنضفيها، ما يبقاش لها اي روايح وبتبقى جميله. حطيت بقى شويه فلفل اسمر، حبه هان باودر، على ورق لورا، على شويه ملح، ويلا يا قلبي، ما احنا لسه قادرين نحط شطه خالص اهو ولا اي حاجه. ماشي ماشي. جبت حلتي اهو المقطع بتاعي وانا بشوحها يلا، التليفون بتاعي ده عايز يولع بجاز وسخ. جيت ادور لقيت المقطع اللي انا بحط الحله وبحط البصل والجزر والطماطم وبشوح وكله، ما لقيتوش شيء اتبخر. يلا اهو معودنا على كده. اشوح البطه كويس من جميع الاتجاهات، واغطي عليها الحله واسيبها لغايه ما تنزل الميه اللي فيها كلها، واروح بقى جايبه شويه ميه اهو ومحمياها كده غسلها وحطها. خلصنا البطه، هنحطها على جنب بقى على عين تغلى، واحطها على هنا على عينها هاديه بقى. عودي نفسك تسوي لحمتك، تسوي بطك، تسوي فراخك على نار هاديه خالص، تغلى وتهدي النار عليها. هتعملي ايه يا عسليه؟ ما ابو حسام انا قلت لكم جايب لي طماطم بسبك، كل دي بعمله جنب مني وانا بطبخ كده، روتين الجمعه ما انتوا عارفين. يا بجيب لي مثلا لو كميات بسيبها اليوم السبت اعمل كله مع بعض، يعني حاجات بسيطه بروح عاملاها جنب مني وانا بعمل الغدا. فجايب لي 3 كيلو 4 كيلو طماطم، هسبكهم برضو معايا اهو، عشان خاطر ايه؟ هاخد منهم للغدا للطبيخ، والباقي في الاكياس في الفريزر المباشر. يبقى طبخنا وفرزنا في آن واحد، توفير يعني. ماشي ماشي. معايا حالتي حاططها على البوتاجاز اهي، ومعايا البصل هحطه بقى في الزيت واقلي، واجهز بقى يا حبيبه قلبي على طول طماطمي، عشان يبقى خلصنا برضو من حاجه. ما انا بقول لكم هنبدا حاجه حاجه كده، عشان خاطر ايه اهو بطتنا على جنب بتستوي، والبصل هحطها رخرة اهي. ايوه كده. بس نسيبها تصفر عشان نحط الطماطم. ماشي ماشي. ايوه حط شويه زيت كده يا عسليه ما تبخليش. بس يا قلبي تعالوا بقى عشان نشوف هنعمل ايه تاني. انا طبعا هحط حين ما البصله تصفر مني هروح مسميه اللي حاطه الطماطم اهو، حطيتها تتسبك في جنب اهي. تعالي بقى هعمل ايه؟ انا عامله باميه، هعمل جنب النهارده خضار باميه اهي، قرنتها ووضبتها، واروح حطها في الميه تتغلي اهي. قرنتها وقطعتها ومعايا الميه وفيها ليمونه، واروح مسميه الله يا قلبي، واحط ايه الباميه. يا دوبك تغلي لها قيمه غلوتين 3 بكتير. وصفتها وغسلتها وجبته معايا يا قلبي ايه. معايا هنا اهي، حطيت لك عليها بصله مرته وشويه 7 بهارات وشويه ملح وشويه ايه فلفل اسمر، وحطيتها بقى على نار هاديه كده بالبصله المرته، واروح حاطه عليها الطماطم. ويبقى كده احنا خلصنا ايه؟ عملنا الطماطم تتسبك، ولعنا على البطه وولعت على الباميه بتاعتي. اجيب لها بقى كبشتين طماطم كده واسيبها تشكشك شكشكه مع بعضها وتستوي، ونحط لها شويه شوربه بط بقى، ويا سيدي لا تقولي لي فيها لحمه ولا ما فيهاش شيء. ماشي ماشي اهو. حطيت الطماطم بتاعتي المظبوطه على قد ايه؟ على قد الباميه، ونسيبها بقى على نار هاديه هي كمان. حلو كده حلو كده. اهي معايا ايه تاني هتعمليه يا عسليه؟ انا معايا حبيتين بطاطس عاملاهم، هعمل صينيه بطاطس في الفرن نفس الطريقه. حطيت برضو البطاطس وبصله مرته والبهارات، وحطيت عليها قرن فلفل، وظبطت عليها الطماطم، ودخلتها في فرن البوتاجاز. تعالوا بقى نعمل الرز بتاعنا. انا جيت ادور وانا بطبخ ما لقيتش شعريه، يعني ما هعملوش بشعريه، لا ابدا. شغلت مخ كده فريره، لقيت عندي لسان العصفور، قلت ماله لسان العصفور يعني. جبت شويه لسان العصفور، مكان ايه؟ مكان يا قلب الشعريه، ومكان بدل ما اعمل حبه وحب، قلت لا هو هيقضي الغرض. جربوا كده الرز بلسان العصفور، وحياتك يا قلبي بيبقى لوز لوز لوز. اهو هحمرها وهتعامل معاها زي ما يكون شعريه بالظبط اهي. شايفه؟ وحياتك يا قلبي بيبقى تحفه. جربيه بس كده واعملي وهتتبسطي منه وتدعي لي دعوه. صرفي نفسك وشغلي دماغك يعني. في نفس الوقت انا غاسله الرز، هحط شويه ميه يا دوبك يغلوا كده، واروح دلق الرز بتاعي اهو، ظبطه وموضباه ومقلفطاه. ولو عندك شوربه زياده يبقى ايه الشوربه كمان مكان الميه. حلو كده. يلا ظبطي رزك وميتك عليه، وروح حطاله الملح
ويختم برضه ويتلد. شفتم؟ بنخلص فريرة كده. صينية البطاطس في الفرن بتستوي، البطة على النار، البامية على النار، الرز بتاعنا، وكده خلصنا. شوفوا رزنا بقى عامل ازاي اهو، ده بلسان العصفور، حبة وحبة يعني ما تشيليش هم. كده خلصنا غدانا. عملت البامية معاكم اهي، شوفوا شكلها تحفة. وعملت الدكر البط اهو استوى، ودخلته الفرن احمر. وعملت معاكم الرز ابو حبة بلسان العصفور، وعملت معاكم صينية البطاطس اللي طالعة تحفة تحفة تحفة. طبعا ماشي. ما تنسوش تدعوا العسلية بقى. تعالوا بقى اما اوديكم بعرض معاكم الاكل بتاعي اهو. هاخدكم بقى بعد الغدا ان شاء الله، ده المغرب الكلام ده. ونروح فين؟ رايحه منية النصر. انا راح تعملي ايه منية النصر يا عسلية؟ راح اجيب ايه؟ جبت قطتين كده يعني حلوين والذي منه. هعمل فيهم ايه؟ هروح اجيب لهم بقى رمل لهم، اجيب لهم شامبو، اجيب لهم بتاع للبراغيث، حاجات من مستلزمات القطط. السلام عليكم اهو ورحمة رحت الله عند وبركاته. الباقيات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. يا ام حسام انت فاتك جاي لنا قطتين بقى من اجي هنا. انا الناس الطيبين ضربوا زياد وزياد وعرفتني كمان وطلعت من فرزاتي وحبايبي. قلت ايه بقى اما صبر اوريكم بقى جبنا ايه للقطط هنا. عندهم العصافير اهو وريتك استرالي. شوفي تعالي بقى استرالي بانواعه وباعماره، وهنا كوكتيل برضو بانواعه وعمره، وبراك برضو انواع مختلفه، زبيلات حبشي. شايفين العسافير اهو، عندهم جواع العسافير وجميع كل حاجه. واعمار. وعلى فكره واللي عايز قطط برضه بيجي ياخد من هنا اهو. واكلهم وعلفهم. وهنا عندنا برضه اهو. فراوليات او نوع تاني يسمى اسم تاني زبره، وكل انواع مستلزماتها. وعندنا البيض واللي تحته بيض، عندهم جميع حلو والله. وكل مستلزمات القطط. شايفين؟ انا بقى جاي اعمل ايه هنا؟ جاي اجيب بقى جاروف، جاي اجيب اكله للقطط، جاي اجيب رمل من اللي هو المعطر بالليمون. بالليمون كمان. والله القطط بتاعتي ده هطهيه. وجايبه اجيب لهم علافه وجاروف. وعندكم ايه تاني ان شاء الله؟ بصوا عندهم كل اهو. شفتم؟ كل اكل القطط والسمك والكلاب وكل حاجه. شامبوهات وعلاج للعسافير. عندكم شامبو للقطط؟ شامبو القطط والكلاب ومعطر وبرفانات كده. يعني مش هحموهم باي شاور ولا شامبو عندي؟ عندي كل حاجه. لا لازم له حامي عليهم. ايه طب هات لنا بتاعه شامبو بقى. عندنا بتاعه شامبو، عندنا برفان، وعندنا البراغيث، وعندي مناديل. وهاتي لي حاجه برضه للبراغيث. مناديل للقطط. ولا. والله ده انا ما استعملتش قطط داني نفسي. المناديل دي قطط هتستعملها؟ لا للعيال والله ما خساره والودان فيها. وكل حاجه. لا مش وجرس خساره وكله. والله. للبراغيث وكل حاجه. كل حاجة؟ سمك العسافير وكل حاجه. ايش طب نور هيهيص اهو كل حاجه. هاتي لي بقى بتاعه شامبو كمان، من الاثنين. وهاتي لي واحده للبراغيث. شايفين يا جماعه والله. وعندهم علب للقطط اهي، الشنطه لما تكون هتنقلها من مكان لمكان، والعلف وكل حاجه اهو. وعندهم برضو صندوق القطط اهو. شايفين؟ تسلم يا ام زياد والله. وعندهم كل حاجه. دي ام زياد اهي بقى عشان اللي يجي المحل يعرفها او شد عليه. وده ابو زياد نفسه، يبقى ده ابو زياد وده ام زياد عشان لما تجونا تعرفوه. والمحل اسمه ايه؟ كناريا للعسافير. المحل اسمه كرانيا. كرانيا ايوه اقول كناريا. كناريا شارع المهندس. اقول عند الدكتور العسلان. في اول شارع المهندس من ناحيه البحر. ماشي كده صح. عرفتوا العنوان؟ يلا نشوف. واللي يجي من طرف ام حسام ليها عرض مجانا يا جماعه في حاجات كتيره جدا. شفتم؟ افتكروا الجمايل دي دي. ام حسام دخلت محلات. اللي يجي جاي من طرف ام حسام لو ده بتقولي تعرفوا واحده اسمها ام حسام قلت انا لها بشبه مش مصدقه. تعرفوا الاشكال دي؟ قالت لي تلاقيها. عسل دي صاحبتي. ربنا يبارك لك يا رب. والله العظيم ما شاء الله. احنا جايين يعني نشوف، لقيناهم عارفيننا بقى وفنزتنا وحبايبنا. قلنا بقى يلا ايه نصور معاهم الحته دي، عشان اللي عنده قطط عنده عسافير يجي ياخد كل حاجه من هنا اهي. ماشي يلا يا شوكولاته.